عقد قران أحمد الخفاجي وساندي جمال أخت الفنانة تمارا جمال اليوم بدبي. مرحبا متابعينا جديد بالقناة، يخلي لايك واشتراك ويفعل الجرس حتى يوصلك كل جديد. نشر أحمد الخفاجي مجموعة من الصور لعقد قرانه هو ساندي جمال الفنانة العراقية الشابة، وقالوا إنه هاي مجرد صور وإن شاء الله راح ينزلوا لكم الفيديوهات بعد ما يرتاحون من الحفلة لأن تعبوا كلش. وقالوا إنه الحفلة بسيطة جدا لأن بعدنا بصفر ونهاية الشهر راح نسوي الحفلة، يعني هاي مجرد عقد قران والحفلة الكبيرة راح تصير بعد ما يخلص صفر نهاية الشهر. ألف مبروك لهم. أول ما نزلت الفيديوهات كل الناس حبت الصور، sorry، كل الناس حبتهم، قال إنه كلش ساندي فرحانة وبريئة والله يسعدهم اثنيناتهم. والناس رجعت مرة لخ تحكي على ارتباطها القديم بشيماء قاسم وبزهراء البياتي وغيرها. فألف مبروك والله يجمعهم بالخير. شنو رأيكم إطلالتهم؟ أنا شفتهم كلش حلوين واثنيناتهم يعني مبينين صدق يحبون بعض، وهو من كاتب شرعا وقانونا وعشقا مالتي. شو رأيكم بيهم؟